في سالامبو استدعتنا فيوليت للاحتفالية المميزة اللي نظمتها نهار 31 أكتوبر. فيوليت استدعت الزوار الأوفياء متاعها، مبادرة ديما تخدم عليها في إطار محبة وعشرة وثقة عمرها سنوات. كل يوم حطينا تابيروج للكليونات متاعنا واستقبلناهم كأنهم كلهم دي ستار. ركزنا على كليوناتنا والحرفاء اللي يتردوا علينا، حبينا نخليهم يحسوا رواحهم كل واحدة فيهم هي ستار عند فيوليت. دعوة توجهت لجاكيو سفير لوريال في المغرب العربي والشرق الأوسط. نحكي على شراكة وتعاون مع كبرى الماركات العالمية وسنتر فيوليت. عنده توش سبيسيال وديما متابع لي توندونس، داير لقيته معناتها موجود في السيمينار الأخرانية في إسبانيا. جاء بحدنا زاد قبل وفات برشا ليكيب متاع فيوليت. ديناميك، عنده بوكو دي أستوس اللي يعاون بها ليكيب متاع فيوليت. حضرنا الوركشوب عملوا جاكيو مع فريق عمل فيوليت مدة نهارين، ورشة كبيرة في مجال الكولوغاسيون ولي نوفيل توندونس. سمارت بوند هو تكنيك اخترعوا لوريال تاع ما يأذوا الشعر ابدا وتضل الشعر سوبر ناتوريل وابدا كأنها بتعمل تريتمان لشعراتها، ما بقى في انه الماشي يحرق الشعر او يأذي الشعر. سمارت بوند هو بقوي عظام تبعول الشعرة. كيت انا ونجلة باش نبدل شوية لوك في شعري نيو توندونس 2018 عند نجلة، وفريمون لامبيونس حلوة برشا والتيم والكيب، معناها نحس روحي اشاك فوا ديما في دارنا. سنتر فيوليت ما يعرفش يرتاح ما بين الورشات للشوتينج الاحتفالات، ما بين الميك اب ارتستيك ميك اب العرايس، مجال متجدد مع الخلق والإبداع. بالعادة نخدموا أقل شوتينجات. سنة خدمت سيانس فوتو أرتستيك، سيانس فوتو سبيسيالمون مكياج، خدمت العرايس معناتها ديفيلي للعرايس نوفيل كوليكسيون اللي هي باش تكون إن شاء الله باش تراو ديفيلي ياسر ياسر مزيان. تمشي للفيوليت سي فريمون tu vas au centre violette مش العبد معين يخدم غادي معناتها je fais confiance à tout le personnel يعرفوا مالش كون باش يحطوني selon انا البزوان تاعي دونك هذيك اكثر حاجه تعجبني et en plus كيما قلت لك c'est des professionnels donc ils suivent des tendances des nouvelles techniques حتى ديما فما جديد alors par rapport au produit il faut toujours former les gens ممكن هذيك الحاجه اللي نقصها شويه في لي سنتر الاخرين et je trouve que la formation est très importante ou هذيك surtout اللي عجبني معناتها هوني. سنتر فيوليت مواكبة لكل المستجدات في مجال الموضة والجمال. في الاحتفالية كانت الفرصة للزوار باش يعاودوا يكتشفوا الجديد في مجال الميكاب والجمال. انا كي نجي لهنا جو مي سون تري اليز، نحس اللي انا جو سو بيان انتوري بيان كونسيي اي فيوليت انفان تخليك مرتاح، تخليك تحس انك تعفي حاجة لروحك، فوالا دو بون مومون des soins behind bien sûr des conseils les produits des hakolhom à la page voilà et elle spécialement je me sens très gâtée صراحه كي تجي لفيوليت je me sens très gâtée voilà. حب لي نوفوتي نحب لي توندونس معناها en plus madame Najla que tchajja elle a déjà تعمل les tendances تعمل les كل ما ثم انا نوفوتي جديده تجيبها و فوالا و بون لامبيونس تاع الدوله والستاف كلهم باهيين الحقيقه. On n'était pas entouré par des célébrités ولا حاجه mais par des clientes. Des clientes qui ont l'habitude de venir ici, حبت الدلالهم هما بالذمة. هوني نلقاو أرواحنا على باش، سا سي سيغ.
فهمتني؟ سورتو كأنا مغرومة برشا نحب كل ما هو جديد، نحب ديما نبدل، ديما نغير، نحب ديما الكولوراسيون تكون جديدة، تكون لا توندونس، فهمتني؟ هوني نلقاو تو سا. فيوليت سنتر يبقى علامة رايدة ومقصد للراغبين في طلة أحلى وأجمل. فيوليت مازال عندها متقدم في إطار استراتيجية تخليها السباقة ديما في مجال الجمال والموضة.